بارك علينا هاد القطيره ديال زيت العود في الفطور. نوضي دخلي البيت، راه معايا واحد السيد. تينا بيت؟ راه دارنا كامله، يلاه بيت. اه نسيت، صافي دوري وجهك ليه. زيد اسيدي، زيد زيد زيد. ها انت، ها الثلاجه، شوف لي مع راسك. هات، لا لا لا، ما تبرزتش مع الباب حيت كنت مفصلة باش نقدر نخرجها مع الباب، ولكن الثلاجة راه باقا garantie. خاصك تبدل لها الموتور، تركب لها بوله لداخل وتعمرها بالغاز. ها هي عندك ثلاجه. وعلاش داك الغاز القديم اش درتي به؟ هو اللي عمرت به البوطه الكبيرة باش كملنا الشهر. قلب قلب. كتبرد. جيب لها غير الثلج غتولي تبرد. وعلى هذا الحساب راه ما بيعش ليا الشريف الثلاجه، راه بيع ليا ماريو. لا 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 لا، الله يرضي عليك، حنا دابا كنهضروا على الثلاجه، بقى معايا في الثلاجه. اش داك تمشي ماريو؟ وزيدون اش بغيتي بشي ثلج؟ بنادم كيجيب الماكلة كيديرها في الثلاجة باش تبرد، كيخرجها باش يعاود يسخنها، وهذا هو المرض. هي الثلاجة كتسخن direct. وبلاتي نتصور مع المدام، كتصيفط لي دوك التصاور. ديالي؟ ولا صاحبي ديال الثلاجه. تشاور مع المدام، غا هو عافاك ما تعطلش عليا، راه ما لاصقني عليها حتى واحد. صافي يلا سير، الله يسر الامور. ما كاينش شي عربون ما نضحك معاك. عارفوا ما شاريش انا، هات يضيع لي وقت. انت علاش باغي تبيع الثلاجة؟ وحنا من نهار غلات الوقت ما كنحطوا فيها اللحم، ما كنحطوا فيها خضره، غا شاده البلاصة وكتبقى خاوية. وانت براسك خاوي، مالي انا ما بعتكش. ومنين الثلاجة؟ وانت راك تافك ونفسك برد من الثلاجة. وداك الشيء علاش بغيت نبيعها، باش ما يبقاوش عندنا جوج ثلاجات في الدار. هذا ديال الهري وهذه ديال الخضرة. دابا حنا شحال كنخسروا في الشهر؟ هاد الساعة كنخسروا على بعضياتنا. ولا المصروف شحال كنصرفوا في الشهر؟ تاش كنصرفوا اين مصروف؟ تيكون عندنا ما نصرفوه. هضر، انا راه صابره معاك صلاح. وانت كيفاش صابره معايا؟ انا ربك النهار الاول قال لي تعيش معاك غير بالخبز واتاي، انا plaisir مني كنزيد زيت العود. هي قال لك الخبز واتاي في الفطور ماشي كل نهار، وهي 20 با الله يرحمه. وصافي غبك مات، ترجعوا في هضرتكم وتقلبوا وجهكم. ودابا حنا شحال جامعين؟ جامعين راسنا. كون كنا جامعين راسنا كاع ما نغرقوا هاد الغرقه هادي. شوف ها، جمع معايا راسك، راه الوقت زيرات. انا من اليوم غنولي نباتي. فين تبات؟ غنبات في محالي، ولكن حبسي عليا داكشي ديال الشليط والمفور والمحمر والمبخر والمجمر، داكشي ديال البدخ، يا انا يا هو في هاد الدار. انت هادشي حنا فين كنديروه؟ واش حلمتي بيه؟ وغا حبسيه وصافي، الاحتياط واجب. وشوف يا، ما باقيش نشوفك تتزرعي ليا الند في مطيشه وتحطيها ليا في الصالون، يعني كنقول لك. وتا خويا شوف نقول لك، من اليوم ما لا باقيش انا وياك نتزايدوا في الهضرة، وواحد جوج ثلاثة طيح تسخف ليا ونفيقك انا بالبصله. علاش انا غتبقاي تسمعيني هاد الهضرة؟ شوفي يا اختي، حنا غنديروا بحال الكور، كل يصرف على راسو. اييه ما قلتي عيب. ها الباي ديالي هنايا، ها هي 10,000 ريال، كل مرة كنشيط منها شوية لدوير الزمان. ها انا وقفت على هاك. ها هي 10,000 ريال، ها هي دابا نقيدوها باش اللي حط شي حاجة. ها هي تقيد صلاح وفاتي 10,000 ريال. هي تقيد تاعتي. وفين هي الباي ديالك انت؟ الباي ديالك انت؟ ها هو. وهذوك راه فلوسي. شنو هو؟ فلوسك؟ انت دار رزقك يضل يتهز ليا من جيبي وكندير راسي ماشي في والو، حيت كنراعي la relation. هذوك راه بعت فيهم ذهبي. وانا بعت فيهم ضميري. دابا جبت الفلوس باش نكملوا الشهر. الا كملنا. انت راه الواحد ما يكملش معاك الهضرة. وانت الواحد ما يكملش معاك الشهر. ودابا هاد ال psychopathe فين هو؟ الو. الو bébé، فينك؟ انا في البنكه باغي ندفع الكريدي. هي غتدفع لينا في شي appartement. وانت اش من appartement؟ راه باغي ناخذ كريدي غا باش نتقدى. تقدى الحوايج؟ ونتقدى الخضرة، راه الاثمنه طالعه وال moral هابط، كل شي زادوا فيه. انا راه ما كرهتهمش يزيدوا في حاجة واحدة. شناهي؟ حبي ليك. شفتي سكتي، ما تبقايش تقولي هاد الهضرة، راه حدايا الناس. ودعي معايا يعطيوني كريدي باش ندفع في شي كيلو بطاطا ونص كيلو مطيشه وشي ربعه ديال البصله وبلاطو ديال البيض وشي طرب. لا ويلي ديالاش؟ وديال الزيت، خاصني غنجيب واحد بالبيع من عند الخضار. وما سولتيش على الكريدي ديال كسكسو. لا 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 لا، كسكسو بسبع خضاري كيتقام غالي، محال يقبلوا لي ال dossier ديالو. وال dessert؟ ودعي معايا يقبلوا لي ال dossier ديال الخضره، وديك الساعة عاد نجري على الوراق ديال ال dessert ونبرعك. اش منك يا بنان، اش منك يا تفاح، اش منك يا شهديه، غنعيشك البذخ غا صبري. وسير صلاح، الله يغلبك على الاسعار. يا ودي دعي معايا نتفك منك غانتي، اما الاسعار راه كتطلع وكتهبط. ولان الحلال اجمل ساسكت. باي حلالي. هاتي كتشوفي بعينيك كل شي غالي الا الخيار اللي رخيص، ومات ليه الحوته مسكين. اثمنه بحال البورصه، الثمن كيتبدل كل دقيقه. وحنا جايين نشريو الخضرة ولا جايين نشريو الاسهم؟ دير احنا اللي طاحوا لنا الاسهم، وتصوب معنا نديو من عندك شي كيلو مخلط. ما نصيبش يا ولد بويا، السانك غالي وانا خاسر المازوت وال transport. ايه صلاح اخويا، ندمت بزاف على داك الخضار اللي خطبني وما بغيتوش. ما بقاش pilote. دي ال pilote راه يطير تا يطير وما يطيرش بحال الخضره. زيد زيد قدامي زيد.